بالانحناء إلى الجمهور بهذه الكلمات، عبر الفنان العراقي المبدع سيف نبيل عن امتنانه للجمهور الذي استقبله بالتصفيق الحار والهتافات ما أن وطأت قدمه مسرح جرش بالمملكة الأردنية الهاشمية. ابن الرافدين الذي شعاره بالحياة من تواضع لله رفعه، حياه أبناء المملكة وبلاده قبل أن يبدأ بالغناء. والله الكلام قليل بحقكم، شرف شرف كبير إلي أن أكون حاضر بين هالناس الطيبة. تحية لأهل الأردن وأهل العراق، يا ما شاء الله عليكم حبايبي. تحية لكل الناس الحاضرة ويانا. شخبارك؟ رددها الجمهور مع ذلك الفنان الذي تفاعل مع الحاضرين بصورة كبيرة. لا تنسى واختارك تنج نارك.
سيف نبيل لم ينسى أن يجزي الحاضرين بموال من التراث العراقي الأصيل. قبل يومين شفته وبسته وحضرته حرب قلبي بعد ما اشوفه لا عفته. قبل يومين شفته وبسته وحضرته حرب قلبي بعد ما اشوفه لا عفته. هذا التفاعل يطمئن بأن الأغنية العراقية تسير بمسارها الصحيح، خاصة بعد انتشارها من المحيط إلى الخليج بفضل هؤلاء الشباب الذين يمتلكون إضافة إلى الإحساس الموهبة والذوق الرفيع.